يلي تحب الصيد والبر هاوي، دايم على علوم المقانيص شفقان، همك يزول اليات راحت طاري، يعني تحب الصيد ولا البر ولا عاد حبك يا ابن الأجواد تخفيه، ما دام قلبك هاوي الصيد ظنيان. And I apologise for it being slightly boring. Health and safety, as I'll just run through a very quick health and safety briefing. All of you have loaders. All the loaders that you have are very, very experienced, and so therefore there shouldn't be any issues whatsoever. تحب الصيد والبر هاوي، دايم على علوم المقانيص شفقان، همك يزول. وشوفوا الحين ان شاء الله الصيد. طاري يعني الصيد ولا البر ولا ناخذ من علوم المقانيص حالي، ونجيبها في لوحة رسم فنان، بالمنتدى كل يحصل مناوي، الطيور صيد بندق ونشان. تحب الصيد والبر دايم على المقانيص شفقان، همك يزول اليات راحت طاري، يعني تحب. اتمنى انكم استمتعتوا بالتصوير. وبصراحة تمتعنا بالرمي، والمكان ما يبي له، تكفى صور بس خلي يشوفون المكان شلون صاير شلون صعب. يجي له طالب العلم كسبان، قاموا عليه الباني، وصباح الهوى المقانيص مكان، وصباح الهوى المقانيص. شفقان همك يزول اليات راحت طاري، يعني تحب الصيد ولا ولا اسم الصيد سلام مسميه، صرح ومن الاهل قلفين برهان، وابوم شام راسي، وصباح زوار حدائق وبستان، وصباح زوار حدائق. يلي تحب الصيد والبر هاوي، دايم على علوم المقانيص شفقان، همك يزول اليات راحت طاري، يعني تحب الصيد ولا البر ولا يلي تحب الصيد والبر هاوي، دايم على علوم المقانيص شفقان، همك يزول اليات راحت طاري، يعني تحب الصيد والبر ولا عاد حبك يا ابن الأجواد تخفيه، دام قلبك هاوي الصيد ظنان، المارد الطيب وحلوة وصافي، انتي الهاوي قرن وميدان. عندك. ايوه. دايم على علوم المقانيص شفقان، همك يزول اليات واحد طاري، يعني تحب الصيد ولا البر ولا. ناخذ من علوم المقانيص حالي ونجيبها في لوح. اليوم كيف راح يكون الجو؟ اللي كيف اليوم ها؟ لحظة شنو القايم الثاني؟ لا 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 لحظة شوي دقيقة. اليوم الثالث من بعد الراحة أمس، وإن شاء الله اليوم الجو حلو، بعد الراحة راح نبدع إن شاء الله. قول لهم أمس أنا كنت مريض واليوم صرت أحسن. لازم طبعا أمس كان انفلونزا كالعادة، هو ما يمرض إلا يوم واحد حد بس كافي عليه بعيد. انفلونزا يا جماعة يوم واحد، انفلونزا يوم واحد، لا أسبوع وانفلونزا يوم واحد. بس الحين صرنا تمام إن شاء الله. ما يشوف شر إن شاء الله، سلامات. مشكور عيسى حبيبي. همك يزول اليات واحد طاري، يعني تحب الصيد ولا البر ولا. وفيها الرجال وكل حين تلاقيه، واللي يجيله طالب العلم كسبان، قاموا عليه ورتبوا له مباني، وصباح الهاوين المقانيص، وصباح الهاوين المقانيص. يلي بالصيد والبر هاوي، دايم على المقانيص. صورتها قطعت علي؟ اذبح! تحب الصيد ولا البر ولا، وسموه باسم الصيد يسلام مسميه، صرحين ومن جله لقى الفيل. وابو محمد بن نشامه مرسي، وصباح الزوار هدايا قبان، صباح الزوار هدايا دايم على علوم المقانيص شفقان، همك طاري، تحب الصيد ولا ولا، يا تحب الصيد والبر هاوي. المقانيص شفقان، اليات واحد طاري، يعني تحب الصيد ولا البر ولا. ولا عاد حبك يا ابن الاجواد ما دام قلبك هاوي الصيد غنان، المارد وحلوه وصافي، الهاوينه مقرب ميدان، تحب الصيد والبر هاوي، دايم على علوم شفقان، همك واحد طاري، يعني تحب الصيد والبر ولا. لحظة حالي ونجيبها في لوحة رسم فنان، بالمنتدى حاصل مناوي، وحش صيد الطيور وصيد بنت ونشان، يلي تحب الصيد والله فيصل دايم. يعني تحب وفيها الرجال وكل حين تلاقي، واللي يجي طالب العلم كسبان قاموا عليه ورتبوا له مباني، وصباح الهاوين المقانيس مسكان، وصباح الهاوين. هذه الجولة جولتي. شوف شوف خلص الفشق. دودي لا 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 لا. Sorry, with a big smile on you. Hey sir, thank you sir so much. Very good. You did a good job. Very very Thank good. you so much. طاري يعني تحب الصيد ولا البر ولا، وسموه باسم الصيد يا سلام مسميه صرح.